اليوم نحن هلا صرنا بالليل بدنا نفوت بهالماشين اللي بتوصل بالسيارة وحبيت فوتكم معنا، بس هلا نحن بعدنا عم يغسلنا اياها برا يعني من جوا، فبس يجي دورنا لنفوت لجوا رح فوتكم معي. نسيت لكم انه نحن هلا بالليل الساعة 12 بالليل، وهيدي الماشين ما بتوقف بالمرة. او ماي جاد ما بتوقف بالمرة، يعني بضلها كل النهار شغالة وكل الليل شغالة. فهلا انا سمع صوت كلاب وكتير خايفانة، وجديد في ناس يعني مش على طبيعتهم، يعني يمكن شلالين او سكرانين ما بعرف شو بهون، بس ما بعرف خايفانة كتير، وفي كتير كلاب يعني كتير خايفانة ومتحمسين بنفس الوقت عشان نفوت لجوا، عشان من وقت طويل ما فتنا بقلب هالماشين. وهيدا محمد، قول هاي. هاي. وبس نفوت رح فوتكم معنا. سي يو. فكر سمعنا هيدا صوت الكلاب. يلا بدنا نفوت. نحن عم نطلع بالسيارة، لكم صارت كلها مي نظيفة وسامعين الكلاب، صوت الكلاب. نحن بنحش بالليل. الصراحة فوت جوات المكان، أتقدم عشان أجيكم. قول هاي. هاي انتي كم مرة مرتين. ماما تخافي؟ حياتكم انتو. ماما خايفين عم تستغفر الله عشان فوتناها بالمكان، بس عشانكم إلكم، عشانكم انتو. Oh my God. بدنا نفوت هلا. ما بتفتحي شو؟ ها؟ بسم الله ما شاء الله، من طلعه واحده. طيب ليك بس هلا بقيم اجري عن الفريم وعن ماما البنزين. بتسأل عشان كتير خايفين الساعة 12 بالليل وسمعت كلاب وكتير في عالم مش طبيعي. هلا وخلص. طب هالمكنة الغريبة. او ماي جاد بلشت تصنع مي. او ماي جاد. انا سو اكيد ما حيكسر الازاز. Oh my god. بعد ما فتنا عم يغسلنا بهيدا الشيء. سو هلا عم نقرب انه بدنا نفوت. اوكي تعال شوي. سو بلشت تطص اشياء. حط على الام. ان خلص ان على ازازك وجيب رجلك مع الفريم خالص. وقيم اجري عن الفريم وعن البنزين. وطاوسك الشباك. تعالي. يلا هلا عم نفوت وفات تصصات المي. لا تصص الصابون او صابون، في منها كتير. الصابون. هلا بطل يبين شي على الكاميرا، من هون عم يبين شوي، بس هلا عم نتكلم فيه كمان. ليكم من هون. اوه ماي جاد. شو هالاحمر؟ هذا صابون. هذا الوسخة، قد ما كانت الوسخة السيارة كانت وسخة بشكل مش طبيعي. هالسيارة فجأة توسخت. اوه ليك وين الزرقاء اللي هون. اوه ماي جاد كبيرة. ما تخافي اوكي هلا عم نتغسل من كل النواحي ونضيف آليات نظيفة. بدنا نبين شي على الكاميرا. اوكي سو هلا عم نخلص.
عارفة لكن ما عم تسمعون هاي الشغلة كبيرة هيك هون. هلا عم توصل إلى مية فوق زلمة يحول برا ناطر شي غريب أصلا. ليكم من ورا كله أسود لا طبعا هدول عم بينظفوا. انا هيك بطير لك المويه. هاي عم بتشيل كل الصابون والمي اللي كان عليه عم بتشيله. هلا هيدي بتخوف. انا بنزل على حالي. أنا خفت شوي الصراحة. هلا شوف هلا بيطلع لك. هيدا العامل عم بيطير المي عشان عم ينشفها للسيارة. ليك شوف عم يطلع المي عم يختفي حتى من هون هيك حلو هيك بينشفها كلها. ما بيصير شيء بس هيدا يتقر بالحديد. كويس انا تعلمت الاسواق شي فيديو بدي اعمل لكم اياه انا وعم بسوق. ليكم مي شنو ليكم السيارات كتير سيارات منهم بوقت مخر من الليل. انتي على اليوتيوب؟ يا ايه؟ بس نحن خلصنا. لا بشوفكم برا بس بنوصل. سو جايز نحن هلا خلصنا حتى كنا نطفي عن المسجلة ونحن خلصنا الساعة 12 بالليل. وعن جد كتير في اشي بتخوف. ماما ومحمد طلعوا برا تصير عشان عم ينشف الزلمية هون عم ينشف تصير عشان كلها مي بعدها. ونحن هلا رح نرجع على البيت. ما بعرف اكيد رح نتعشى ورح نقعد شوي نسهر وننام عشان نحن لا بالصيفية اذا ما بتعرفوا. وبالصيفية بنسهر يعني كتير وقت لتصاصر الليالي حتى اوقات. وهذا الفيديو اللي هنا عم تصوره اللي انتو هلا عم بتشوفوه رح تشوفوه تاني نهار. يعني انا هلا اليوم بكره رح نزله وانتو بالنهار رح تشوفوه رح كون نزلته قبل بالنهار. سو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت وشير. صراحة انا اذا كنت لحالي يعني بدون ماما محمد مستحيل اعمل هالتجربة مستحيل بحياتي عشان كتير بتخوف. والساعة 12 بالليل مستحيل اطلع من البيت حتى. بس ما بعرف. see you guys in the next video. ما تنسوا تكتبوا لي بالكومنت شو بدكم اعمل لكم فيديوهات بانك عم يخوفني. باي.